السلام عليكم. كنا شفنا قبل في la requête where كتمكنني من انني نحقق واحد الشرط معين قبل ما ن afficher ال résultat. فمثلا الا كانوا عندي بزاف ديال الشروط، ماشي غير شرط واحد اولا واحد مجموعة من الشروط، فكيفاش نقدر نتعامل مع هذه القضيه؟ ف pour spécifier plusieurs valeurs possibles pour un colonne d'un condition de la clause where، فراه هنا كيجي الدور ديال la requête in. ف in كتمكنني من انني نحقق مجموعة من الشروط مع بعضياتهم. مثلا بغيت ن afficher le nom ديال واحد الشخص في la table entreprise مثلا، ولكن بشرط ان يكون l'âge ديالو يا اما صغر من 20 يا اما كبر من 30 par exemple، بحال هكا. عوض ما نكتب or or or، نكتب where ونبقى نكتب or or or، فراه كنستخدم in، كتسهل عليا كلشي. ناخدو exemple باش نفهمو اكثر. كما كتشوفوا هنا درت select étoile from produit ولا les produits where catégorie in électronique vêtements maison، يعني afficher ليا كاع les données اللي كاينين في ال tableau produit where بشرط ان ال catégorie تكون محصورة ما بين électronique وال vêtements وال maison، d'accord. يعني ممكن مثلا نعاود في بلاصة in ندير or، نقول ليه select étoile from produit where catégorie تساوي électronique or catégorie تساوي vêtements or catégorie تساوي maison. mais غتكون طويلة شويه. هذه in اختصرت علينا كلشي وتمكنا من اننا نحققوا مجموعة من الشروط دقه وحده في la requête with ولا la requête where عفوا. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا. ولا عنده شي سؤال يخليه لي في ال commentaire، ونتلاقاو في الفيديوهات الجايين.